السلام عليكم الشباب. اليوم غادي نشوفوا جوج ديال لي زاستيوس. المهم لاستيوس الاول اللي يقدر يبان لكم شويه بحال تعاود، حيت كيتبازا حتى هو على لي كونتر زيكزامبل، ولكن مزيان نشوفوا باش تولفوا على هاد الريفلكس ديال لي كونتر زيكزامبل. المهم غنشوفوا دابا لا كيسيون، هاد لا كيسيون من 2020 2021 اللي هو هذا. دونك غادي نمشيو ليه هنايا. قال لك هنا si une suite géométrique de premier terme V1 égale à 2 et de raison un tiers. Alors le produit V1, V2, V3 tel Vn avec le n supérieur à 1 est égal à. عطاك لي شوا هنايا، عطانا لي شوا هنايا. المهم البروميي ريفلكس ديالنا علاش اتفقنا الشباب هو غادي تجرب ليا. هنا قال لك بالنسبه ل V1 كتساوي هاد جوج. هنا بالنسبة لN N appartient à N étoile دونك ما إليميناش الواحد، باقي عندنا الواحد appartient لهاد الN étoile، دونك خاص تكون valable حتى لهاد N كتساوي واحد. أجي نجربو بالزربة. بالنسبة للأولى إلا عوضنا بN عوضناها بواحد غتعطينا جوج على بيسونس واحد اللي هي جوج فوا تروا. هنايا واحد ناقص واحد دونك زيرو، دونك غتعطينا جوج فينالمون. بالنسبة لو شوا التاني تا هو غتعطينا الفوق هي جوج على البيسونس واحد اللي هي جوج، والتحت عندنا جوج، عندنا واحد ناقص واحد هو زيرو، دونك تلاتة على بيسونس زيرو اللي هي واحد، دونك هي عطاتنا جوج. هادي تقدر تكون صحيحة وهادي تقدر تكون صحيحة. علاش؟ حيت بجوجهم عطاونا ريزولتا زعما كويرون مع هادشي الدرجة اللي عندنا، ولكن سي با اون ني با سيغتان زعما بلا راه هادي جوست وهادي جوست. لا دابا هادي لونسومبل زعما هذاك لو شوا لي فاليد راه إلا بارتي على هاد لونسومبل هادي، سوا الأولى ولا الثانية. نمشيو للثالثة. الثالثة إلا رومبلاسينا غيبان لينا هنا جوج على بيسونس واحد اللي هي جوج، والتحت غتعطينا واحد عامل جوج على جوج، نسامبليفيو بجوج غتبقى لينا تلاتة، يعني جوج على تلاتة. اون فيت التيرم الاول حنا عندنا جوج ماشي جوج على تلاتة، دونك هاد لو شوا هذا غادي نضرب عليه، غادي نإليمينيه. لو شوا الثاني الرابع بلوتو اللي هو دي، عاطينا بالنسبة لان نرومبلاسي بالنسبة لان كتساوي واحد غتعطينا هنا جوج، عاوتاني هنا غادي نرومبلاسيو غادي نسامبليفيو بديك جوج مع جوج غتبقى لينا واحد، دونك هي جوج في تلاتة اللي هي ستة ديفيرون ديال جوج، دونك تا هاد دي غادي نإليمينيوها. بقات لينا باينة غادي تإليمينا حيت عندنا هادشي لتحت. المهم غتعطينا جوج على بيسونس واحد فوا تلاتة على بيسونس زيرو، دونك هي جوج. واحد على جوج راه ديفيرون دو جوج، دونك هاد التروا ديال لي شوا هادو كاملهم فوس، ميمكنش يكونو فري حيتاش اون سو بازون سور لي كونتر زيكزامبل. زعما سيبوزون هذا راه فري، راه كونتر اكزومبل عندنا بالنسبة بالنسبة ل n كتساوي واحد. دونك بقاو عندنا هاد الجوج الخوت، بقاو عندنا هاد الجوج. دونك إنا شوا لي فري في هادو. غادي نمشيو دابا نجربو بالنسبة ل n كتساوي جوج بالزربة. بالنسبة ل n كتساوي واحد عندنا هادي، ودابا قلنا بلا راه U1 c'est une suite géométrique de premier terme V1 et de raison Q. دابا عندنا الترم الأول هو هذا، الترم الثاني شنو غيكون؟ اوتوماتيكمون بلا ما تفكر هو الترم الأول فوا لا غيزون، حيتاش هادي سي اون سويت جيوميتريك بلا ما تفكر. زعما كون كانت عندنا مثلا سويت اريتميتيك هو الترم الاول بلوس لا غيزون اللي هو كيو ولا ار ولا المهم اللي هو في هاد لوكا هو كيو. ولكن هادي بيسكو سي اون سويت جيوميتريك دونك راه هو لو ترم الاول فوا كيو فوا لا غيزون بلا ما تفكر. دونك شحال غادي تعطينا؟ هي جوج على تلاتة، دونك في جوج هي جوج على تلاتة و في واحد هي جوج، دونك في واحد هي جوج فوا في جوج اللي هي جوج على تلاتة غتعطينا ربعة على تلاتة. نمشيو نجربوها بالنسبة لو شوا الأول. ان كتساوي جوج، قلنا هنا عندنا ربعة على تلاتة ياك، حيتاش هنا عندنا جوج ها هي، وهنا في جوج هي جوج على تلاتة، دونك غتعطينا هي جوج فوا جوج على تلاتة اللي هي ربعة على تلاتة. عقلو عليها. المهم دابا هنا غنمشيو نرومبلاسيو في البخوميي شوا.
بالنسبة لأن كتساوي جوج غتعطينا هي 4، جوج على البيسونس جوج هي 4. عاد هنايا جوج ناقص واحد هي واحد، وجوج مع جوج دونك هي جوج هي 4. 4 في 3 هي 12. دونك اوتوماتيكمون هاد لو شوا ماشي صحيح بلا ما تفكر. لو شوا ديالنا هو هذا، هو اللي صحيح. زعما فريمون ملي توصل لهاد المرحلة كوشي هاد لو شوا وسير، سير صافي دوز لا كاسيون لاخر. ولكن بويسكو حنا ماشي في الكونكور اجيو نمشيو نفيريفيو حتى هو صافي. ولكن نهار الكونكور ما بغيتش تفيريفي لقيتيهم كاملهم هادو، هادي فوس هادي فوس هادي فوس هادي فوس، اوتوماتيكمون سيليكسيوني ليا هذا. غير الا بغيتي الا بغيتي تزيد الثقة في النفس ديالك وتعرف راسك بلا راه غادي في لو بون شوا، صافي معليش تقدر تيستي، ماشي يضيع عليك بزاف الوقت صافي. المهم اجيو نتيستيو. بالنسبة لان كتساوي جوج غتعطينا جوج على بيسونس جوج اللي هي 4 ياك، والفوق غتكون عندنا 4 والتحت غتكون عندنا جوج ناقص واحد اللي هي واحد، وعاد جوج غترومبلاس غادي تسامبليفيا مع جوج دونك غتعطينا 4 على 3. دونك راه هذا سي ان بون شوا. كنتمنى الشباب تفهموا هاد الريفلكس ديال تبقى ترومبلاسي، حيتاش في الكونكور كيكون عندك ميلتي شوا وباش تخدم زعما دين مانيير زعما انتيليجونت اي بليز افيكاس. اول حاجه الريفلكس يكون عندك هو تاستي بالزربه طق طق. زعما ما غاديش تاخذ منك بزاف الوقت،